بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أخواني وأخواتي الأعزاء في فيديو جديد على قناة المتنوع تك. طبعا اليوم الفيديو خفيف وسريع جدا جدا، ولكن حبيت أفيدكم بهاي الوصفة. جربتها أنا وأولادي وأكثر من طفل صراحة، وكثير استفدنا عليها، لهيك حبيت أنفعكم فيها. بتمنى يا رب تستفيدوا، والله يعافينا ويعافيكم جميعا. طبعا كلياتنا بنعرف بتغيير هالجو الكل عم بيعاني من قريب أو إنفلونزا أو سعال. طبعا أنا أولادي كانوا عم بيعانوا من سعال جاف، وأنا كمان نفس الشيء. بنت عمي الله يجزيها الخير ويجزيكم يا رب جربت هالوصفة واستفادت عليها وحبت تفيدني وتفيدكم وخبرتني مشان إني أنشرها. طبعا المقادير كتير سهلة ومتوفرة بكل بيت، وإسعافيات. يعني بصراحة لما بنفيق مثلا بالليل بيكون الطفل عم يسعل وما عم يكون عندنا دواء عم نحتار إيش نعطيه، ويعني السالة الناشفة يعني بتكون أو الجافة يعني بتكون قاسية فعلا ومزعجة للطفل. لهيك المكونات رح تكون مقدار من الكمون مع مقدارين من زيت الزيتون. طبعا الكمون يفضل يكون مطحون، ومقدارين من زيت الزيتون، طبعا زيت الزيتون الأصلي، أو ملعقة بملعقتين، يعني المهم مقدار بمقدارين. رح تخلطوا المكونات سوا وتعطوها للطفل كل 4 أو 5 ساعات، ورح تهدأ السالة بإذن الله فورا. يعني ما في خلال ربع ساعة أو ثلث ساعة انكترت بإذن الله رح يطيب الطفل من السعال. طبعا هذا الكلام للسعال الجاف مو للسعال التحسسي. ممكن السعال التحسسي يخففه ولكن ما بيقطعه. للسعال الجاف هذا الحكي. طبعا رح فرجيكم كيف رح يكون قوامه. انا بفضل لان الطفل ما رح يقبله صراحه. يعني بعد ما تعطوه للطفل اعطوه اي شيء، مثلا سكاكر، اي شيء يغير طعم الكمون والزيت بتمه. هذا هيك لازم يكون قوام. كتير سهلة وكتير خفيفة، بتمنى يا رب تنشوها وتستفيدوا منها انتوا واولادكم. الله يعافينا ويعافيكم الجميع. اذا كنتوا اول مرة عم تشاهدوا الفيديو بتمنى من حضراتكم تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتضغطوا على اللايك لتدعموني لحتى اقدم الافضل. طبعا انا حابة انوه لملاحظة صغيرة، انه الوصفات والعلاجات للبشرة وللشعر رح تكون قليلة، لأن بتكون ناتجة عن استخدام أو تجربة مني. يعني أنا ما رح أدخل على جوجل وأشوف وصفات وأجي أكتب لكم إياها أو أجي أشرح لكم إياها في فيديو لحتى أجيب مشاهدات. لا، أنا لازم تكون الوصفة إني أنا مجربتها ومستفادة منها لحتى نزلها. لهيك بتمنى من حضراتكم إذا استفدتوا على هذا العلاج تنشروه. والله يزينا ويجزيكم يا رب الخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.